اسمي كريم زياديوس بوغوسوس، لاعب بفريق وولفسبرغ الألماني، champion d'Allemagne en titre، ballon d'or algérien 2006-2007، milieu de terrain de l'équipe d'Algérie. وجهي في كاريبيش تاع الجزائر راح تخلص عليكم مال إربن إربن. يا لهويتي.